أنا موسى أحمد سليمان الديري. مشكلتي عندي عوج في العمود الفقري. أنا بدأت مشكلتي من صف تاسع ورحت على دكاترة كتير وحددوا لي إنها عندي اعوجاج في العمود الفقري، وقالوا لي لازم عملية بس ما فيش إمكانياتها عنا ولازم نعملها في الخارج. بعد ما قالوا لي إن عمليتك لازم تنعمل برا في الخارج، يعني تأثرت شوية وشعرت بالإحباط، يعني من معناه إن أطلع على المعبر، أطلع حاجة زي هيك، تكاليف المصاريف العملية. اسمي وليد عطوة أحمد الشاوي، والد إسراء الشاعر. الطفلة هذه كشفناها تقريبا عمرها 4 سنوات وهي عندها كتف أعلى من كتف. كانت تأثر نفسيا عليها هذه، راحت على المدرسة وممنوع تشيل تقل على ظهرها. كانت معنا صعب يعني في أول عمرها. دافع حضوري إلى غزة هو دافع إنساني مبدئياً، بحكم أني أيضاً فلسطيني الأصل، فكان من البديهي أنه أساعد الأطفال هون في غزة. بالإضافة إلى أنه الحالات التي عرضت علي، التشوهات والتحديات اللي واصلة إلها هي يعني متطورة بشكل كبير، وكان من الواضح أنهم غير معالجين من لعدة سنوات. فمن الصعب انك اذا كان في امكانيه انك تساعد انك تترك كل هذه الامور تتطور بالشكل اللي هي عليه. فعدم مراعاة هذه الحالات واجراء العلاج اللازم لها يؤدي الى تفاقمها غالبا، وهذا اللي حاصل حاليا في غزه. احنا كنا نستنى على فارغ الصبر الدكتور نزيه، كل شهر 20 يوم في الاسبوع في 10 ايام نسال في الاوروبي، نسال دكاتره. الدكتور نزيه اجى، الوفد اجى، لان البنت إلها موعد العملية تقريبا تأخر عشان الظروف اللي احنا فيها، غزة حصار. فعاد احنا بنسأل، والحمد لله متصل علينا جمعية غيث أطفال غزة وبلغونا إنه جاي الدكتور خلال أسبوع. انبسطنا كثير وفرحنا، والطفلة انبسطت إن لها عمليتها يعني تسوى في تقريبا في الميعاد اللي قرروه لها. بعدها جاني خبر انه جاي وفد الماني على المستشفى الاوروبي، ورحنا على المستشفى الاوروبي وقابلنا الدكتور نزيه وكشف علي وخبرني انه بتحتاج عملية، واكد لي المعلومة وقال لي انا اللي راح اعمل لك اياها. وبعدها انبسطت يعني. هذه العملية اللي بنتظرها من 3 سنين وراح اعملها كمان يومين، وأنا مبسوط كتير إني راح أعملها وأتخلص من وجع ظهري. الجراحة أجريناها اليوم عن طريق تفكيك الفقرات عن بعضها وإجراء الأوستيوتوميز وتعديل العمود الفقري بحيث أنه نصل لدرجة شبه طبيعية، تقريبا لحد 40 درجة هو شيء طبيعي ويقدر يمارس حياته بشكل مناسب. قمت أيضا بتدريب الزملاء اللي عندهم اهتمام بهذه الجراحات، ولاحظت انه في من كل حمله لحمله في تطور كبير من هذه الناحيه، ومستمرين عليها بحيث انه ننشئ هنا تيم قادر للتعامل مع هذه الحالات ايضا في المستقبل. اشكر صندوق الخير التابع لدار الفتوى في لبنان وميديكس وورلد وايد اللي امنوا كافه مستلزمات العمليات. نحن في مؤسسة ميديكس وورلد وايد قمنا بالتنسيق مع صندوق الخير التابع لدار الفتوى
الجمهورية اللبنانية من أجل توفير بعض المستلزمات والأدوات والأدوية اللازمة لإجراء هذه العمليات الجراحية من خلال استقطاب الاستشاري الدكتور نزيه أبو دية حتى نتمكن من إجراء هذه العمليات. فكل الشكر والتقدير لدار الفتوى في لبنان على وقوفهم ودعمهم اللامحدود لجرحى ومرضى الفقراء في قطاع غزة. صراحة وضعها صعب قبل العمليات جدا جدا، كنا نعاني، لكن الحمد لله بعد العملية يعني أمورها إنها تحسنت، وبعد شهر تقريبا تعادت لأمورها الحياة الطبيعية تدريجيا لها، أمورها الحمد لله الحين إن شاء الله أحسن، سنة عن سنة البنت بتصير أمورها تقريبا ترجع للأحسن. نشكر الدكتور نزيه، بنشكر أيضا مؤسسة ميديكس وورد وايد على جهودها اللي قامت بها الجبارة في عمل الحياة الأفضل للأسراء. مشكلتي كان عندي اعوجاج في العمود الفقري وكنت أتضايق منه كتير، كنت ما أقدرش أطمل، أتضايق في القعدة. لما إني بدي أحمل إشي يعني ما كنتش أقدر، ولما إني بدي أنام أتضايق بالنوم. والحمد لله عملت العملية ولقيت صرت أتريح في القعدة، أدنق، أحمل، صرت أتريح في النوم، في شغلات كتير تحسنت الحمد لله. أنا بشكر الدكتور نزيه وبتمنى إنه يجي يعمل عمليات لناس تانية لأنهم محتاجين، وبشكر صندوق الخير التابع لدار الفتوى بلبنان، وبنشكر مؤسسة ميديكس وورد وايد وبارك الله فيهم.